السلام عليكم المشاهدين، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. غادي نقدموا اليوم وصفتنا التقليه. عندنا التقليه الدواره ديال الحولي ديال العيد، وعندنا كاس ديال الزيت، كاس ديال اتاي من الكيسان ديال اتاي، عندنا العطريه، عندنا البصله مشلضه ومطيشه محكوكه، الثومه، الربيع، الحامض مصير. غادي نقدموا، غنبداو دابا، عفوا، نديرو الطريقة والاستعمال في نفس الوقت. غنديرو جوج مطيشات محكوكين، واحد البصله كبيرة مشلضه هما الاولين، وغادي نديرو الهريسه، واحد معلقه صغيرة الهريسه، جوج معالق كبار ديال الربيع مقطع، جوج دروس ديال الثومه، واحد نص حامضه مصيره مقطعه رقيقه، والعطريه. غادي نديرو معلقه ديال التحميره، نديرو اولا واحد الضويمه ديال الزعفران غنهرسوها هكا بيدينا، غنديرو معلقه ديال التحميره، معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الكمون، معلقه ديال الخرقوم عرق، معلقه ديال البزار، الملحة على حسب الذوق حتى هي معلقه صغيرة. هكذا. وغادي نديرو الزيت، الا عندكم الزيت البلدية غتخلطوا داك الكاس بلديه وروميه. نديرو واحد الكاس ديال الماء باش غنشرملو هاد الاقامة كاملة. غادي نخلطو هكا، غنمعكو ديك الضويمه مزيان، غنخلطو ديك الشرموله ديال الدواره، غنخلطوها مزيان حتى تنسجم لينا مع بعضياتها بحال هاد الشكل هذا. وغنديرو دابا الدواره ها هي اللي هي شكانبه ديال الحولي، مغسوله ومسلوقه اولا، مسلوقة بالماء والملحه والحامض وواحد المعلقة ديال الخل. كنسلقوها مزيان حتى تحيد منها كاع الريحة ديالها، ما تبقاش حتى شي حاجة. نعاودو نغسلوها بالماء بارد، وعاد باش غنديروها مع هاد الشرموله هادي نخلطوها مزيان مع ديك الاقامة كاملة. وغادي نشعلو دابا البوطه وغنردوها تشحر حتى تشحر لينا مزيان. ملي غادي تشحر لينا هاد التقليه هادي وتشرب لينا ديك الاقامة كاملة، عاد غادي نمرقوا عليها، نديروا القياس اللي غادي طيب فيها ديال الماء ونسدوا عليها الكوكوط. بحال هاد الشكل هذا. دابا ملي طابت ها هي زدنا عليها واحد المعلقة ديال الكمون صافي، وغادي نقدموها. اللي عنده الزيتون يدير الزيتون، انا راه ما بقاش ليا، ومع العيد هذا ما كاينش منين نجيبو، ما درتوش. دابا غادي نقدموها هكا في صحن التقديم. ها هي طابت، ما بقاش فيها الماء بزاف، بقى غير لاصوص. بحال هذا الشكل هذا. دابا حنا ما بغينا نوريو لا كتوفه لا جيكوات لا والو، الله يحسن العوان الناس بزاف اللي ما معيدينش، ما بغيناش كاع نصوروا داكشي، حشومه. اللي شاف هذا الفيديو ما ينساناش من اللايكات ديالو، الله يحفظكم. دابا غادي نشدو واحد نص حامضه، غنعمروها بالهريسه، غنديروا ليها شوية ديال المعدنوس في الوسط، وغنديروا شي طريفات ديال الحامض هكا في الجناب نزينو بهم بحال هاد الشكل هذا. ايوا هذا مكان، ذوقوها بالصحة والراحة. ها هي كيفاش جات. على هذا الشكل هذا. وشكرا لكم، عواشر مبروكه، السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.